إلى المسرى هنا تجري دماء الخلق في مجرى، هنا تاريخ أجدادي وأجدادي بها أدرى، لها المختار قد أسرى، هنا الفاروق فاتحنا أتى قد أعلن النصر، وقد عادوا لذا عدنا بجيش صوته يزأر، صلاح الدين حررها وحطين حكت فخرا، هنا السلطان لم يقبل بأن يعطي لهم شبرا، هنا الأقصى وأقصانا عقيدتنا، ولسنا من يبيع الدين كي ترضوا له كفرا. ترضى يا رب، ولك الحمد يا رب، ولك الحمد بعد امشي يا رب. اقدار الله، هذا امر الله. احنا ناس مشتاقون دنيا، احنا الا لا والله، احنا الا لا. يلا يما امشي، احنا مشتاقون دنيا، احنا الا الجنه. خلي الدنيا لاهل الدنيا، خلي الدنيا لاهل الدنيا. احنا بدنا الاخره وبس، احنا بدنا الجنه. من فائها الى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها، سبحان من أسرى، جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى، أرض مباركة إلى يوم النشور، أرض يفوح العز فيها كالزهور، فيها فتوحات الأولى كانت تدور، في عزة تسمو بها المجد فخور، مجد فخور. وعندما وصلت الحرب يومها الثالث دخل الصهاينة القدس. اقتحم جنود الاحتلال أسوار المدينة المقدسة بقيادة الجنرال مردخاي غور، ثم يتوالى وصول قادة الصهاينة إلى المدينة، ونادوا بأعلى أصواتهم: جبل المعبد بأيدينا. وفي تقارير الإذاعة العبرية ذكروا أن حاخام الجيش نفخ الشوفار أي المزمار اليهودي في المسجد الأقصى المبارك، معلنين بذلك عن عودة اليهود إلى القدس والأقصى، ورفعوا العلم وأغلقوا المسجد الأقصى. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أدى إلى أنه بعد هزيمة حزيران يونيو 1967 أن يستولي هذا الكيان الغاصب على كل الأراضي الفلسطينية، على الضفة الغربية بما فيها القدس، وعلى قطاع غزة، وعلى سيناء التي تبلغ مساحتها حوالي 61 ألف كيلومتر مربع، يعني أكثر من مساحة فلسطين بحوالي 3 أضعاف. وعلى الجولان كذلك الأمر، تبلغ مساحة الجولان اللي استولى عليها الاحتلال الصهيوني حوالي 1158 كيلومتر مربع. يعني نحن نتحدث عن أن الاحتلال الصهيوني استولى على 3 أضعاف ونصف تقريبا من مساحة فلسطين بعد حرب 1967. ولذلك هي نكسة حقيقية، لأن الشعارات التي كانت مرفوعة قبل حزيران يونيو شعارات التحرير، شعارات طرد الاحتلال الصهيوني، فإذا بنا بعد حزيران يونيو نتحول إلى نكسة وإلى تراجع. وتضاعفت مساحة إسرائيل في 6 أيام 3 أضعاف حجمها السابق، وكانت صدمة كبرى للعالم العربي والإسلامي. حتى تعلموا خبث الصهاينة، الحكومة الإسرائيلية حاولت السيطرة على الأوقاف الإسلامية في الأقصى، وأرسلت لهم رسالة تطلب منهم أن يبدأوا بالعودة لعملهم في وزارة الأديان الإسرائيلية، وأمرت الشيخ عبد الحميد السائح أن يدعو إلى صلاة الجماعة تعبيراً عن القبول بالوضع الجديد، لكن الشيخ عبد الحميد رفض أوامرهم وأصر على حضور جميع المرجعيات الإسلامية في القدس، وأبلغوهم أنه لا تجوز عندنا الصلاة تحت الحراب، ولن ندعو الناس إلى الصلاة ما دام جنودكم في أرض الأقصى. وغادروا جميعا المكان، فانسحب جيش الاحتلال من داخل المسجد الأقصى. هؤلاء العلماء الذين تحدوا أوامر الجيش الإسرائيلي كانوا هم نواة الهيئة الإسلامية العليا
التي بدأت منذ ذلك الوقت بإدارة المسجد الأقصى المبارك والإشراف عليه مؤقتا، لكن سلطات الاحتلال خشيت من تكرار تجربة المجلس الإسلامي الأعلى الذي كان في عهد الاحتلال البريطاني، فقررت إبقاء الأوضاع كما كانت عليه قبل الاحتلال، فعادت السيطرة والإدارة على المسجد إلى دائرة الأوقاف الإسلامية الأردنية. فلسطين هي القضية الرئيسية، وأنا مؤمن بأن الشعر أمر خالد، أمر يبقى للأجيال، فأحرص بأن تكون هذه الكلمات كلمات مرتبطة بفلسطين، بالجهاد، بالمقاومة، بالحفاظ على الكرامة الإنسانية، في حماية المقدسات وحماية الأرض. قصيدة فافعلوا ما تؤمرون تتكلم عن إحدى الحروب التي دخلتها غزة وصمود المقاومة وانتصاراتها. سلام الله للأقصى عن المسجد الأقصى والمرابطين هناك وحالهم، وكذلك مقاومتهم للاحتلال الصهيوني. خذ دماءنا اللي تحرك كل إنسان له حرقة في حب المسجد الأقصى وحب الإسلام والمسلمين. مسجدنا معسكرنا وحق الله يحفظه، جنود الحق والإيمان، فلا ظلم سيقهرنا ولا غدر سيضعفنا، وقلعتنا سيحميها مجاهدون في الميدان. قم فإن الله لا يرضى بأن تحيا ذليلا، واحمل الرايات يوما واحتمل حملا ثقيلا. خذ دمانا نحن من يرضي اللواء من سوانا، نحن للدين الفداء. سياسة الاحتلال الصهيوني تظهر بشكل واضح عنصريتها الشديدة في معاملتها للسكان الفلسطينيين، سواء كانوا مسلمين أو مسيحيين. فبعد احتلال شرقي القدس أعلنت دولة الاحتلال عن قرار ضم الأرض دون السكان، فتحول الفلسطينيون بين عشية وضحاها إلى رعايا أجانب في وطنهم. ينظر الاحتلال إلى المقدسيين باعتبارهم أناسا مرشحين للطرد عبر الزمن، ولذلك بعد احتلال فلسطين سنة 67 المكانة القانونية التي أعطاها للمقدسيين هي مكانة المقيم الدائم. يعني هو اعتبر، يعني فبرك أساس قانوني كأن المقدسيين هم من طلبوا تأشيرة الدخول إلى الكيان الصهيوني، وبالتالي يحملون بطاقة إقامة أعطيت لهم بإرادة الكيان الصهيوني، وليس أنهم أهل الأرض الأصليين. وبهذه الطريقة جرى إخضاعهم لقانون ما يسمى بقانون الدخول إلى إسرائيل، وكأنهم هم دخلوا إلى إسرائيل. وبالتالي هذا القانون يسمح بسحب الإقامة منهم، وهم أهل القدس أبا عن جد، بسحب الإقامة منهم في حال تحقق الشروط التي تسمح بذلك. ومنذ ذلك الحين يتعرضون في أي لحظة لفقدان هويتهم وحق الإقامة في هذه المدينة المقدسة، مما يجسد بوضوح مدى قسوة وظلم سياسات الاحتلال العنصرية. رغم هذا، حينما احتل الصهاينة القدس في سنة 67 كانت نسبة المقدسيين 26%. اليوم نسبة المقدسيين من إجمالي القدس بشطريها الشرقي والغربي 40%. لو ذهبنا إلى الجزء الشرقي من القدس فإن نسبة المقدسيين اليوم 62% من أهل القدس في الشطر الشرقي. إذا ذهبنا إلى البلدة القديمة فإن نسبة المقدسيين 90% ونسبة المستوطنين 10%. هذا ما نقصده بالرباط. تعرضت مدينة القدس ومسجدها الأقصى المبارك لأبشع أشكال الإهانة والاعتداء خلال هذه الأعوام من سنة 1967 وحتى عام 1987. يتألم القلب عندما يتذكر تلك الجرائم، وأهمها جريمة الحريق التي رواها التاريخ في عام 1969، فاحترق منبر نور الدين محمود زنكي، ولم يتبقى منه إلا بوابة المنبر، ما تزال موجودة في المتحف الإسلامي بالمسجد الأقصى المبارك. ومنذ ذلك الوقت
بدأت محاولات تدمير المسجد الأقصى والاعتداء على المصلين فيه، وبدأت الحفريات في محيط المسجد وتحت أسواره في محاولة لمسح معالم هذا المسجد بالكامل عن وجه الأرض إن استطاعوا إلى ذلك سبيلا. ولا شك أنه جرى تغيير كبير جدا في معالم القدس قياسا لما كانت عليه سنة 67. لكن هل نجح الاحتلال في تهويد القدس؟ لا، حتى الآن هذه معركة مفتوحة ومستمرة، ولدينا فيها طليعة مهمة تضمن إفشال محاولة التهويد، هي المقدسيين. يقول سلام الله للأقصى، سلام الله للأقصى ومن فيه من الأبطال أشياخا وشبانا، سلام الله للأخوات يا ذهبا من الأقصى ويا درا وتيجانا، لنا الأقصى ولن نرضى بتقسيم ولو حشدوا جنود البغي قطعانا، لنا الأقصى بأكمله ومن آذاه آذانا، وما علموا لقد أحيوا بنا جيلا يرى الأقصى له عرضا وثأر العرض إذ خانا. وين الإرهاب في الموضوع؟ هدول المقاومين، هدول بيدافعوا عنا وعن شرفنا وعن ديننا وعن وطننا. من وين هم بيحكوا عن هدول إرهابيين؟ من وين إرهابيين؟ هدول منا وفين، هدول أخواتنا أولادنا أهلنا. هو يفلت طيرانه على جنب ويخش زي المقاومين تبعونا ما بخشوا على جريهم، برموا روحهم للموت. يخش، اقسم بالله العظيم انا نفسي امة حياتي، واللي بيشوفني على التلفزيون بيعرفني، كان نفسي امة حياتي ان اخلف 12 ولد وكلهم يسموهم على اسماء المقاومين كلهم واطلع اولاد المقاومين. أتدري أن تحت القدس بركانا وأن القهر بعد الغدر أحيانا، أتدري كم زرعنا الحقد في الزيتون أشجارا وأغصانا، حشونا الثأر في الجدران قاطبة، أليس الصخر يرجمكم إذا ما ثار غضبانا، كفرنا في مفاوضة وظل الكفر بالطغيان إيمانا، وظل الكفر بالطغيان إيمانا. انقلبت الأحداث رأساً على عقب. في أكتوبر عام 1973 ميلادي الموافق 10 من رمضان، تخطى الجيش المصري كل الدعاية الصهيونية بأنه جيش لا يقهر بصيحات الجنود المصريين المتعالية الله أكبر. بدأت معها الانتصارات العربية، فاسترد الجيش المصري جزءاً من الأراضي التي احتلت عام 1967 ميلادي، وتمكن الجيش المصري من تحقيق انتصارات كبيرة لترفع الروح المعنوية للعرب كلهم. إلا أن خيبة الأمل سرعان ما حلت مع قرار الرئيس المصري محمد أنور السادات وقف الحرب، ثم الدخول في مفاوضات سلام مع إسرائيل، ووقعت مصر مع إسرائيل اتفاقية كامب ديفيد. 5 years later, Egypt's Anwar al-Sadat and Israel's Prime Minister Menachem Begin signed the Camp David Accords, the first peace treaty between the Jewish state and an Arab country. وهذا ما أدى إلى شعور الكثير من الفلسطينيين بعدم جدوى الحراك القومي اليساري، وساهم ذلك في تنامي الهوية الفلسطينية المحلية أكثر في تلك المرحلة. كانوا يعولون على الدول العربية في التصدي لهذا الاحتلال اليهودي الصهيوني على أرضهم، ودخلت الجيوش العربية، وكان يعني ظنهم خاب بعد انسحاب الجيوش العربية وحدوث النكبة في 48. أدرك الفلسطينيين في ذلك الوقت المبكر أن المواجهة لا يمكن أن تعول على الدول العربية إطلاقا، بل يجب أن تكون المواجهة مواجهة ذاتية ولو بالحجارة. ولذلك بدأ الفلسطينيين في مواجهة هذا الاحتلال الصهيوني على أرضهم مواجهة حتى وإن كانت بدائية، فرأينا ونرى الأولاد الصغار يمسكون الحجارة ويضربون الدبابات ويضربون غيرها، لأنهم خلاص اعتقدوا يقينا أنه لا حل في هذا الصراع إلا المواجهة. تنوعت التيارات التي نشأت خلال الثورة الفلسطينية. كان أولا هناك تيار قومي عروبي ينبع من أن المد الأساسي في خمسينات وستينات القرن الماضي كان تيار قومي عربي،
وبالتالي كانت هذه القوى القومية العربية تحاول أن تؤسس لها ذراعا يتعلق بمنظمة التحرير. فكان أولا هناك تنظيم القوميين العرب الذي أسسه جورج حبش. التنظيم الثاني كان حركة فتح، والتي تأسست في 65 ليس على أسس أيديولوجية، على أسس وطنية فلسطينية جامعة. ولذلك لفترة طويلة كانت تعتبر حركة فتح حركة كل من يريد أن يثور. الآن توجه فتح لاحقا بالذات ما بعد 1982 والخروج من لبنان، توجه أنه لابد من عملية تفاوضية. كان بالمقابل هناك مجموعة من القوى الأخرى وجزء منها تيار داخل حركة فتح يرى أنه ما بعد الخروج من لبنان وما بعد خروج مصر من الصراع باتفاقية كامب ديفيد لابد من أن يعود ثقل المقاومة إلى الداخل الفلسطيني، وهذا أسس لانتقال الثقل المقاوم إلى مجموعة من الحركات الفلسطينية. في القلب منها كانت حركة المقاومة الإسلامية حماس. بعد ثمانينيات القرن الماضي نشأ وبقوة التيار الإسلامي في فلسطين، التيار الإسلامي بمعناه السياسي، وهنا أتحدث عن الجهاد الإسلامي بصورة خاصة، ثم بعد ذلك حركة حماس التي نشأت عام 1987. بدأت الحركات الإسلامية تعود للساحة الفلسطينية في أواسط الثمانينيات، وذلك على يد عدة شخصيات، كان منهم الدكتور فتحي الشقاقي الذي أسس حركة الجهاد الإسلامي، والشيخ أحمد ياسين الذي اهتم بالعمل التربوي الاجتماعي في بداية الأمر. بالإجمال يمكن نتحدث عن تيارات ذات ميول قومية، وتيارات ذات ميول إسلامية، وتيارات ذات ميول شيوعية أو ماركسية، وتيارات ذات ميول علمانية. استمرت هذه الأمور في المواجهة الذاتية حتى جاءت في الثمانينات أو في 87 الانتفاضة الفلسطينية التي جرت في تلك الحقبة، والتي فعلا أحدثت خسائر كبيرة وفادحة بالنسبة للجهة اليهودية. الفلسطينيين كانوا يدركون معنى عظيم وكبير جدا، هذا المعنى هو أن لا ينبغي لليهود الذين احتلوا أرضنا أن يشعروا بالأمن والاستقرار ما داموا محتلين في أي وقت كان، في أي وقت كان. فلذلك قرروا المواجهة الذاتية دون الاعتماد على أحد في العالم، بل الاعتماد على الله تبارك وتعالى ثم جهودهم الذاتية. وأصبحت الأرض مهيئة لاستقبال أحداث الانتفاضة الفلسطينية الأولى. مسرى حتى نرى أن حربنا مع اليهود هي حرب عقدية، وأننا بقتالهم ودحرهم من الأرض المقدسة نخوض حربا مقدسة بدأها نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم معهم حين خانوا العهود ونكثوا الوعود، فلا مكان لهم في أرض المسلمين. مسرى حتى نرى أن ثورة بالحجارة والمقلاع أرعبت جيوش اليهود، فكيف لو كان للجيوش العربية وقفة جادة أمام المحتل؟ بلا شك سنصلي في القدس قريبا بإذن الله. مسرى لجيل يحرر الأقصى. تاريخها العابق قد أزكى الزمان ثرى، قدسية الأخبار لا سيف بها يروى، فيها جميع الأنبياء صلوا وزد أمرا، لم يجتمع في غيرها سرا ولا جهرا. المجد للأقصى على مر العصور، مهما طغى العادي عليها بالشرور، دوما سيبقى في الفؤاد لها حضور، حتما سيشهد مجدها كل غيور، كل غيور. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى، جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى، بجمالها درى.